السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هتكلم النهاردة عن 3 أخبار مهمة جدا متعلقة بالشأن المصري. الخبر الأول نشره موقع تكتيكال ريبورت الاستخباري الأمريكي المتخصص في تقديم المعلومات الاستخباراتية حول الشرق الأوسط. وحسب الموقع فمصر بتجري حاليا مفاوضات مع شركة الدفاع الأمريكية رايثون لشراء صواريخ جو متطورة متوسطة المدى من طراز M120 أمرام. صاروخ أمرام صاروخ سريع وخفيف الوزن، بيتمتع بقدرات محسنة ومخصصة لضرب أهداف على ارتفاعات منخفضة، وبيتميز بقدرة عالية جدا على المناورة، وهو صاروخ فتاك ممكن إطلاقه على أهداف حتى خلف مدى الرؤية، زي ما اتكلمنا قبل كده في حلقة مقاتلات ساندر الباكستانية أو مقاتلات الرعد الباكستانية. صاروخ أمرام بالفعل طلبته مصر قبل كده من الولايات المتحدة، لكن الولايات المتحدة رفضت تزويد مصر بالصاروخ رغم تزويدها إسرائيل بنفس الصاروخ. وحسب موقع تكتيكال ريبورت فالبنتاجون بلغ فريق التفاوض المصري الحالي إن إدارة بايدن مش هتوافق على بيع الصاروخ إلا بشروط جيوسياسية معينة. الخبر التاني تحدثت عنه وسائل إعلام روسية عن طلب مصر 7 مروحيات كاموف 52 إضافية، بالإضافة لتقديم دولة الجزائر الشقيقة خطاب نوايا للتعاقد على عدد 12 مروحية من نفس الطراز، وده بعد خضوع المروحية لعدة أعمال ترقية شملت تركيب إلكترونيات طيران محسنة وأجهزة كمبيوتر محدثة وتحسين قدرات الأسلحة وزيادة قدرتها على العمل في الليل، وكذلك تحسين نطاق الطائرة ودمج نظام مطور للتحكم في الحمولة. أما الخبر الثالث فمتعلق بالمقاتلة GF-17 ساندر. باكستان أعلنت عن بدء اختبارات الطيران للمقاتلة GF-17 البلوك الثالث، واللي هتستمر اختباراتها لنهاية العام، ومن المتوقع تسليمها مع بداية العام المقبل للقوات الجوية الباكستانية. وحسب وسائل الإعلام الباكستانية فمصر بتتابع المقاتلة منذ سنوات وتأمل إن البلوك الثالث بيرضي متطلبات قواتها الجوية، لأن مصر لو تعاقدت على المقاتلة فبالتأكيد هيتم التصنيع المشترك، واللي هيشكل فيما بعد نواة حقيقية لمقاتلة مصرية وطنية. ومصر بالفعل أبدت بعض الملاحظات على البلوك الثاني من المقاتلة، وتم استيفاء تلك الملاحظات في البلوك الثالث، وكان أهم الملاحظات دمج رادار إيسا الأحدث على الإطلاق على المقاتلة، وزيادة سرعة المقاتلة ل1.8 ماخ، يعني حوالي 2200 كيلومتر في الساعة، وزيادة وزن التسليح ل6 طن بدل من 4.5 طن في البلوك الثاني، وأيضا زيادة مداها وإضافة ميزة التزود بالوقود، وكمان تم إجراء تغييرات للكابينة بالكامل، وتم إدخال مواد مختلفة في صناعة البلوك الثالث، وده عشان تقلل بصمتها على شاشات الرادار. وفوق الملاحظات اللي أرسلتها مصر فتم وضع أحدث صواريخ الترسانتين الباكستانية والصينية من صواريخ جو بمدى بيتراوح من 200 ل 300 كيلومتر، وصواريخ كروز بمدى يصل حتى 500 كيلومتر.